السلام عليكم. عندنا اليوم ان شاء الله تصحيح ديال هاد الابليكاسيون هي اللي خلينا البارح كنا بدينا فيها. نوريكم الطريقه وما كملناهاش. عندنا الكوريكسيون عندنا لا فونكسيون fx égale x au carré sur x plus 1. قال لي parmi les points A, B, C, D, déterminez ce qui appartient à CF. Justifiez votre réponse. Alors, on a maintenant A, d'équation ou de coordonnées A, B. On a bien شرح A d'abscisse A et d'ordonnée B appartient à CF. Imta. Si seulement si A appartient à D de F et B égale F de A. Alors, هذوما les conditions اللي غادي خصنا نفيريفيو. دونك عندي أول نقطة عندي هي A. Soit on a A 0 0. D'abord, la première des choses, on va voir le domaine de définition. Déterminant D de F. D de F égale X appartient à R tel que les contraintes. Chez les contraintes, on voit le dénominateur se compte différent de 0. X plus 1 différent de 0. Égale X appartient à R tel que X différent de moins 1. طبعا اللي باقي ما ضبطش هاد المسألة غادي يدير لا ضغط كراديوي، غادي يحيد فقط موان 1، غيبقى لنا هو الانترفال موان انفيني موان 1 union موان 1 plus l'infini. Alors d'abord نرجعو le point A ديالنا. On a A les coordonnées تاعهم 0 0 et on a 0 اللي هو هذا. هاد لو 0 هذا هو مالو appartient à TF. بمعنى هاد الشرط الأول درناه. ندوزو دابا الشرط الثاني. A on a F de 0. هنا 0 شنو نهضرو؟ ديما 0 اللي بالأحمر. F de 0 ونحسبوها. شنو هي F de 0؟ هي 0 au carré sur 0 plus 1 اللي هي شحال؟ égale à combien؟ نديروها بالخضر. طبعا 0 sur 1 هي 0. وهاد 0 هادي إلا لاحظنا راه هي 0 الثانية. دونك égale F égale F de 0. ديجا كتبناه. إذا عندي دابا هو أن هاد الزيرو اللي بالأحمر ليماج تاعو هي الزيرو اللي بالخضر. دونك شنو نقدر نقول؟ دونك A appartient à CF. نفس القضية بالنسبة ل B. on a B لي كوردوني تاعها شنو هي؟ هي ناقص 1 1. بويسكو دابا هاد ناقص 1 نجدو بالأحمر ناقص 1 واش كينتمي لو دومين دو ديفينيسيون. دومين ديفينيسيون اللي هو هذا موان لانفيني موان 1 موان 1 بلس لانفيني. بيان سور كو ما تينتميش. دونك الشرط الاول ما محققش. الوغ بي n'appartient pas CF. داكوغ. هذه الطريقة. إلا كان شي سؤال وقفوني. ندوزو دابا للسي. on a C لي كوردوني ديالها شنو هما؟ هما 3 et 3 sur 9.
3 appartient à DF. Et f de 3 égale à combien? C'est 3 au carré sur 3 plus 1. Il y a 9 sur 4. و 9 sur 4 مالها تخالف 3 sur 9. D'où C n'appartient pas à CF. Disons la dernière, on a D. Les coordonnées d'égalité, on en juge là-bas. 2 appartient à DF et f de 2 égale à combien? Égale 2 au carré sur 2 plus 1. Et il y a 4 sur 3. 4 sur 3 égale la différence. Bien sûr que différence à 4. Donc, D n'appartient pas à CF. Il y a la collection de l'application ديالنا. إذا كان شي سؤال قولوا لي دابا. اللي عنده شي سؤال يلوفي لا مان. اوكي إلا ما كاين حتى سؤال غادي ندوز للسؤال الآخر. correction 2. إذا correction 2 نقراو التمرين. Considérons f. شوف معايا هنا. Considérons f la fonction définie par sa courbe. Alors on dit f c'est une fonction معرفة بلا courbe ديالها. هي la courbe والتمثيل الميداني ديالها. CF représente 6 contres. Alors voir sa courbe CF représenter 6 contres. Déterminer l'ensemble de définition de f. نحدو مجموعة التعريف ديال هاد الدالات. Déterminer les images par f des nombres suivants. -5, -4, -3, -4, 0 et 4. Par f, quels sont les antécédents de 3 et de 5? Déterminer les points d'intersection de CF avec les axes du repère. Quand les axes du repère, on a l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. D'accord. إذا هنايا اللي غادي ندير في هادي هو غادي نهزو هاد لاكورب هادي نحطوها حدانا. إذا هي لاكورب ديالنا هي حدانا كتبناها باش نخدمو فيها. دابا شوف معايا السؤال الأول. السؤال الأول déterminer l'ensemble de définition de f. Alors ديما toujours l'ensemble de définition فين كنقراو في l'axe des abscisses. L'axe des abscisses هو هاد l'axe اللي لتحت. l'ensemble de définition وهادشي اللي درتو دابا بالأحمر. غنعاود نكبرها شوية. l'ensemble de définition هو كاع دوك البلايص اللي نمثل عليهم الدالة. أنا فوق غنلاحظ الدالة منين بادية من هاد النقطة هادي. إذا غندير من هنا حتى لين حتى لهنا. دونك غادي يكون عندي دي اف شنو هو من -5 حتى ل 1 2 3 4 5. دونك le domaine de définition غيكون هو -5 5 دي اف égal -5. ولا لاحظتوا عندي هاد -5 هنايا كاينه نقطة بين فونسي -5 داخلة. اور هنا خلينا هكا كمحلولة بمعنى هنايا غادي يكون اوفير. ديك 5 غادي تكون اوفير. اللي ما فهمش يوقفني. السؤال الثاني. السؤال الثاني déterminer les images par f des nombres -5, -4, -3, -4, 0 et 4. Alors نبداو ب -5. l'image de -5 ها هي -5 غادي نديرو la projection على الغراف على la courbe. من بعد نمشيو نبروجيتيو داك البوان على l'axe des ordonnées. Alors f
de moins 5 égale, شحال لقينا هنا هذه هي moins 1 égale à moins 1. De même, f de le moins 3 هي الأولى les moins 3 هي. Alors moins 3 غادي ندير ثاني projection et là la courbe عطاتني هاد لو بوان من بعد غادي نمشي l'axe des ordonnées عطاني هذا هو 3 alors f2 moins 3 égale 3 نفس القضية بالنسبة لموان 2 هي موان 2 ها هي la projection ها هو تقاطعنا مع l'axe دابا نمشي ندير la projection sur l'axe des ordonnées هي 4 alors f2 moins 2 c'est 4 d'accord ندوزو دابا ندوزو f2 moins 4 اللي خلينا f2 moins 4 فين هي moins 4 moins 4 ها هي alors la projection على la courbe غادي تكون نيت هي نفسها حيت عندي هذا راه دايز من هذا لو بوين دونك غادي نمشي ديريكت ندير لا بروجيكسيون على لاكس دي زوردوني كيعطيني هو 0 الوغ f2 moins 4 égale 0 ونفس القضيه حتى f2 4 اشنو f2 4 f2 4 ها هي لا بروجيكسيون غادي نلقاوها هي نفسها لو بوين معناها عندي دابا لا بروجيكسيون ديريكت على لاكس دي زوردوني غادي تعطيني f2 4 égale 0 c'est bon دابا ندوزو دابا السؤال 3 السؤال 3 شنو بان لينا déterminer par f quels sont les antécédents de 3 et de 5 alors غادي نكتبو les antécédents de 3 sont les antécédents de 5 sont دابا نجي نشوفو كيفاش كنحددو لي زونتيسيدون دابا ما غاديش نمشي لاكس دي زابسيس نمشي دابا لاكس دي زوردوني لاكس دي زوردوني اللي هو محور الاناتيب غادي نمشي للعدد 3 فين هو 3 ها هو وغادي نرسم واحد لا droite qui passe par 3 et qui est parallèle à l'axe des abscisses من بعد غادي نقلب على كاع نقاط التقاطع الوغ نقاط التقاطع كاين عندي نقطة التقاطع طبعا مع لا كورب كاين عندي هاد النقطة نقطة التقاطع كاين عندي هاد النقطة صافي وغادي نبحث على لابسيس تاع هاد لي بوان غندير دابا لا بروجيكسيون انفيرس إن صح التعبير الوغ غتعطيني لو بروميي بوان هو موان 3 le deuxième point هو 0 donc les antécédents de 3 sont moins 3 et 0 de même بالنسبة ل 5 غنمشي ل 5 ها هو 5 غادي ندير واحد لا droite qui passe par هاد لو 5 et qui est parallèle à l'axe des abscisses d'ailleurs هاد لا droite راه l'équation تاعها هي y égale à 5 وهذه l'équation تاعها هي y égale 3 alors واش كاين شي تقاطع ديال هاد لا droite هذه مع لا كورب طبعا ما كاينش دونك شنو غادي نقول 5 n'admet pas d'antécédent donc c'est pas la peine d'écrire les antécédents de 5 نقدر les antécédents de 5 sont ensemble vide c'est pas la peine donc 5 n'admet pas d'antécédent. D'accord? C'est bon. La dernière question, il y a 4. Déterminer les points d'intersection de CF avec les axes du repère. Alors, les points d'intersection de CF avec OX ونحددوهم
les points d'intersection de CF avec OY. Alors, نديرو الشغل ما خدمناش بيه، نديرو الخضر ما درناش. الوغ عندي لا كور فين تتقاطع مع لاكس دي زابسيس، تتقاطع هنا وكتقاطع هنا، وهاد لي دو بوين اشنا هما لي كوردوني ديالهم. لو بروميي بوين هذا الكوردوني تاعو هي هما هذا موان 4 0 et 4 0. وزياد كنسمعك. استاذ على لي زونتيسيدون تاع 5 ما يكون صفر. لا، ليماج تاع صفر راه هي 3. الا مشيتي لصفر دابا في لاكس دي زابسيس، اشنو هي ليماج تاع 0؟ عاد كاع هي 3 صافي. راه باش تقول ان صفر اونتيسيدون ديال 5 خاص ليماج تاع صفر تكون هي 5. صافي داكور مفهوم. داكور تري بيان. دونك قلنا l'intersection هما 4 moins 4 0 et 4 0. دابا ندوزو l'autre point l'autre axe. دابا بينا l'intersection ديال لا كور مع l'axe des ordonnées. alors كنلاحظوا بلي كيتقاطعوا فقط فينا. وهذا طبعا شنو هو هذا لو بوين؟ هذا هو 0 3. تري بيان. اللي بينا نردو ليه في البال هو إلا كان عندي التقاطع مع او اكس فراه ديما عندي لوردوني هو 0. إلا كان عندي التقاطع مع او ايكغيك فراه ديما لابسيس هو 0. هادشي اللي كاين شي سؤال هنايا؟ شكون عنده شي سؤال يهز لنا؟ كاين حتى سؤال؟ اوكي alors ندوزو لا بارتي سويفون. نسد هادشي دغيا. Alors, je vous mets de la remarque. Remarque, soit f une fonction et cf sa courbe dans un repère du plan. Pour déterminer les points d'intersection de cf avec l'axe des abscisses, on résoudre l'équation f de x égale à 0 telle que x appartient à df. Si 0 appartient à df, alors le point d'intersection de cf avec l'axe des ordonnées est a d'abscisse 0 et d'ordonnée f de 0. Alors, دابا ملي كنا خدامين كنا قلبنا على الانترسيكسيون ديال لا كورب مع لاكس دي زابسيس اي دي زوردوني، ولكن غرافيكمون. هاد لا ريمارك كتكلمنا على الا بغينا نلقاوها ليكسبرسيون ديال اف. الا عطاني اف ايكال ا كيك شوز وقال لي ديتيرميني لو بوين دانترسيكسيون دو سي اف افيك لاكس دي زوردوني. هاد الحاله شنو خصني ندير؟ الا بغينا افيك لاكس دي زوردوني il suffit de trouver ou bien de chercher 0 ce qui appartient à df et on calcule f de 0. وداك f de 0 داك البي اللي عطينا هو 0 بي. غادي يكون هو لو بوين دانترسيكسيون افيك لاكس دي زوردوني. الا قال لي ديتيرميني لانترسيكسيون افيك لاكس دي زابسيس شنو كندير؟ كنريزودرو كنحل المعادله f de x égale
0. وطبعا f de x égale à 0 كنحلوها بالطرق اللي كنعرفوا. إلا كانت إيكواسيون دوزيام دوغري غادي نديرو دلتا، كانت إيكواسيون بروميي دوغري غادي نعزلو المجاري في الطرف والمعادن في الطرف، كانت إيكواسيون تريغونوميتريك كوس إكس إيكال ألفا ولا شي حاجة غادي نخدمو لي زيكواسيون تريغونوميتريك إتسيتيرا. نشوفو لابليكاسيون. Alors l'application, correction. Considérons f la fonction définie par fx égale x carré plus 2x moins 8. Alors f de x égale x carré moins 2x plus 2x moins 8. La première question, ou bien la sous-question, déterminer les points d'intersection de CF avec les axes du repère. Très bien. Déterminons. Les points d'intersection de CF avec OY, ISL. On a df égale R. LH car f est une fonction polynomiale. Et 0, bien sûr qu'il appartient à df. Et f de 0 égale 0 au carré plus 2 fois 0 moins 8 égale moins 8. Donc, le point d'intersection de CF avec OY est 0, moins 8. Alors, هذا هو le point d'intersection avec l'axe OY. نفس الطريقة déterminons avec l'axe OX. On a bien sûr df égale à R. Déjà df ما تجيناش معناش فيها مشكل. Résoudre l'équation fx égale 0. Alors fx égale à 0, je m'attends x carré plus 2x moins 8 égale à 0. Delta égale b au carré moins 4 ac tel que a égale à 1, b égale à 2, c égale à moins 8 égale 4, 2 au carré est 4, moins 4 fois 1 fois moins 8 égale 4 plus moins fois moins, il y a plus 32 et 1, 36 supérieur strictement à 0. Donc, l'équation admet deux solutions. x1 égale moins b moins racine de delta sur 2a dA moins 2 moins racine 36 sur 2 fois 1 dA moins 2 moins 6 sur 2 dA moins 8 sur 2 dA moins 4. x2 égale moins b plus racine de delta sur 2a dA moins 2 plus 6 sur 2 dA 4 sur 2 dA 2. Donc, les points d'intersection avec OX, normalement,
دابور لوردوني شنو هو؟ لوردوني هو أورتو، هذاك عرفتو غادي يكون زيرو. شنو بقى ليا فقط لابسيس الأول اللي لقيناه هو موان كاتر، موان كاتر. لابسيس الثاني اللي لقيناه هو دو. الوغ سي تو، هادشي اللي كاين. شكون عنده شي سؤال في هادي؟ نعاود غير نشرح دغيا واحد القضية. غناخدو واحد لاكول. دابا هاد لاكول شنو هما نقاط التقاطع ديالها مع لاكس دي زوردون؟ هو هاد لو بوان. نسميو هاد لاكول بالسي اف. هذا هو او يكغيك، هذا هو او اكس. الوغ هاد لو بوان شنو كنلاحظ عليه؟ اشنو هو الافصول ديالو؟ الافصول ديالو هو هذا اللي هو زيرو. داكشي علاش عندي هنا ديما غادي تكون زيرو، ديما. اوكي، حيت هاد زيرو راه هو لابسيس ديال هاد لو بوان. دابا نمشيو نقلبو على التقاطع مع لاكس دي زابسيس ديال هاد لا فونكسيون. عندي هنا في هاد الحالة ثلاثة تاع التقاطع، كاين هاد التقاطع الأول، كاين هاد التقاطع الثاني، كاين هاد التقاطع الثالث. الوغ دابا أول حاجة شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ أن الأورتو تاع هاد النقط كاملهم هو شحال؟ هو زيرو. من هنا جات هاد الزيرو. ولكن ردو البال، الزيرو الأول راه ديال لوغدوني ولا ديال لابسيس، الزيرو الثاني ديال لوغدوني، الزيرو الأول تاع الأفصول، الزيرو الثاني ديال الأورتو. بقى لي دابا باش نعرف النقطة تاع التقاطع غادي نمشي نقلب على الأفصول تاع هاد لو بوان، الأفصول ديال هاد لو بوان، والأفصول ديال هاد لو بوان. إذا في هاد الحالة عندي ثلاثة ديال التقاطعات. داكوغ، إذا هذا من جهة. إذا كان شي سؤال وقفوني. كاين حتى سؤال؟ دابا غادي نجبد الجيوجبرا وغادي نديرو هاد لا فونكسيون هادي نسمعها قدامنا، ونقلبو على التقاطع مع لي زاكس. فوالا عندي التقاطع، الكراف تاعنا هو هذا اللي بالخضر، هذا اللي بالخضر هو الكراف، يعني هذا هو السي اف. غنديرو بالخضر حتى هو. السي اف واش اللي بالخضر. دابا المطلوب مني اجي نحدد الانترسيكسيون ديال هادشي مع لاكس دي زوردوني. لاكس دي زوردوني هو هاد لاكس. اذا تيتقاطعو هنا اشنو هو هذا الرقم اللي حداه؟ ناقص 8. وشنو هو لابسيس؟ هو زيرو. الوغ لو بوان اللي كنتكلمو عليه هنا هو زيرو ناقص 8. إلا لاحظتو راه هو اللي لقينا قبيل. نفس القضية نديرو دابا التقاطع مع لاكس دي زابسيس. هاد اللي راهم متقاطعين هنا ومتقاطعين هاد لو بوان. اشنو هاد لو بوان؟ هذا هو دو وهذا هو موان كاتر. وطبعا شنو هو لوغدوني؟ غادي يكون لوغدوني إلا درنا الإسقاط تاع هاد لو بوان عرفنا هو زيرو، واللوغدوني تاع هادي حتى هي زيرو. وغادي نجاوب بلي هاد لي دو بوان هما اللي لقيت موان كاتر زيرو اي دو زيرو. يلا شكون عنده شي سؤال؟ كاين شي سؤال؟ كلشي مفهوم؟
ملي كنسمعكم كلشي مفهوم ولا لا؟ ما كاين حتى مشكل، هادشي مزيان. مزيان. très bien. الاخرين ماذا فهمتي هادشي؟ شرف على العموم الا كان هادشي مفهوم très bien، هادشي اللي بغينا. بقينا دابا بقاتنا دابا لا باريتي. لا باريتي هي troisièmement parité d'une fonction numérique, fonction paire, fonction impaire. Fonction paire, fonction impaire, définition de proposition. D'accord. Alors هادشي غادي نخليوه حتى ان شاء الله الحصه الجايه. داكور. لا باريتي ديال فونكسيون نخليوها الحصه الجايه. اذا هادشي اللي كاين بالنسبه لليوم. شكرا على حسن انتباهكم، نتمنى تكونوا فهمتوه، والى الحصه المقبله ان شاء الله.